برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. الوداع يا أبا عبد الله الحسين، الوداع يا أبا عبد الله الحسين. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا القاسم يا محمد بن عبد الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدتنا ومولاتنا يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا عبد الله الحسين أيها السيد يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا الحسن يا علي يا ابن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الذكي العسكري يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدنا يا مولانا يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا قامع الكفر والطغيان. السلام عليك يا دافع الظلم والعدوان. أجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك ورحمة الله وبركاته. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى آل الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درهاتكم بلند يا محمود بحق محمد آمين. يا علي بحق علي آمين. يا فاطر السماوات والأرض بحق فاطمة آمين. يا محسن بحق الحسن آمين. يا قديم الإحسان بحق الحسين آمين. اللهم إني أسألك بحق الحسين اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك سميع مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الصلوات. اللهم